العرض هذا؟ اول حاجة انا فرحانة اللي انا جيت هوني واللي انا باش نقابلهم، خاطر ديما نقول اللي المهرجان بنزرت وجهه خير عليا، و la première طلعتها في بنزرت هنا، فرحوا بيا، رحبوا بيا، إدارة المهرجان، الصحفيين، الجمهور اللي جاني. اليوم كيف كيف زادة باش نبدا ال tournée نتاعي، أول festival جيتو، أول مهرجان هو بنزرت. فرحانة برشا، الناس شيخوا، عملوا جو. نحب نوجه ديما تحية كبيرة برشا لإدارة المهرجان ومدير المهرجان سي لطفي صفاقسي، ولا ما نعرف حتى l'équipe اللي يخدموا معايا كلها بنزرتية بالزهر، يعني هما يحبوني وانا نحبهم. حتى في الافراح يعني اكثر ناس نجي نخدم zone معناها في بنزرت. ما نعرفش، فما كيمياء بيناتنا هكا، فما حاجة هكا بيناتنا من عند ربي. انا نحبهم وهم يحبوني، يحبوا هما بصفة عامة يحبوا الجو ويفرحوا بالناس وكرماء ويحبوك، يحبوا البساطة ويحبوا العبد القريب منهم. البنزرتيه انا نحس روحي قريبه من اي عبد. يعني انا نحب بالحق، نحب كلمة فنانة الشعب، نحب روحي اللي انا قريبه من الناس يعني، فهمت؟ اول حاجة المهرجان لقيت فما برشا حاجات مزيانه زادت، فما ما نعرفش les loges، فما برشا هكا حاجات جديده، خاطر انا عمناول ما جيتش. فما برشا حاجات زادت، فما بني جديد، فما ديكور جديد. التنظيم ما نحكيوش عليه، تنظيم مريكل يعني، ما مش انا باش نحكي عليه، معناها بطبيعته الامور الكلها الحق معناها باهيه هوني، فهمت؟ فما حتى شيء.